أحد الأئمة العدول الصالحين، هو الإمام الوارث ابن كعب. هذا الإمام كان معه مجموعة من المساجين أصحاب الجنايات الذين استحقوا السجن، فسجنهم في مكان يقال له سوق مائل. وبعد ذلك سمع على أن وادي كلبوه أتى جارفا قويا، وأن المكان الذي وضعت فيه هذه السجون في ممر الوادي. فالإمام أخبر بعض العسكر ليذهبوا لإطلاق سراحهم، وحتى لا يهلكوا بماذا حمل الوادي. فذهب الإمام بعد أن تململ أولئك، ذهب الإمام بنفسه من أجل إطلاق سراحهم. فلما وصل وأراد أن يفك المساجين اجتاحه الوادي، كان جارفا اجتاحه الوادي. فلما اجتاحه وجد بعد ذلك ميتا في منطقة تسمى السقيحة، هذه التي عند الصناعية القديمة، ذلك المكان تسمى السقيحة، وجد هناك وتنازع عليه كما هو في الرواية بين أهل السعال والعقر، وبعد ذلك اتفقوا على أن يدفن في المكان الذي هو وجد فيه.